شعيبي، واش شعيبي، ونوض نوض. سبحنا على الله مفيقاني عندنا بوري. اش باغا عندي دابا؟ عطيني الفلوس ديال الزيت باش با يطحن لينا معاه. لا مسلكانيش هاد القضية، هاد العام غادي نشري الزيت مطحون. يا ويلي، واش انت غشيم ولا مالك؟ بغيتي يعطيوك الزيت المغشوشه؟ شنو هو؟ كتهضري من نيتك؟ حقرتيني وقيله. انا راه ولد الزيت، ما يمكنش يضحكوا عليا، يديروها بيا في اي حاجة الا زيت العود. تي واش تسطيتي؟ ايوا براسك، المهم جيب الزيت قبل ما يتسالى، راه قليل هاد العام. وغير نتوما فيكم اللهطه، الزيت موجودة. كالما كالما. ايوا والله ينعل اللي ما يحشم، شكون اللي كيساليها كل عام؟ المهم جيبها اليوم، راه ما عندك باش تفطر. ايوا السلام عليكم. وعليكم السلام. اش حب الخاطر سيدي؟ واش كاين شي زيت للبيع وتكون مليحة؟ ايه مرحبا. ايوا قول لي شحال بغيتي. وقول لي بعدا اين زيت عندك، واش ديال وزان ولا دمكناس ولا بني ملال ولا السراغنه ولا تازه، باش نعرف حتى انا شنو غادي ناخذ. اشوف اسيدي، كلشي موجود، غير هو نقول لك واحد الحاجة، راه الجودة ماشي بالمدينة، الجودة راه عندها علاقة بالزيتون متى تطحن والطريقة د العصير. كيفاش؟ ايوا شرح. مرحبا. ايوا انا غادي نشرح لك. يا شفتي هاد ربعه الحبات اللي في يدي، يا كل وحده فيهم كتمثل مرحلة النضج ديال الحبات الزيتون. مثلا هادي اللي مازال ما طيباش وخضره ما كتعطيش الزيت، وهادي اللي بدات طيب فيها الخضرة والكحل كتعطي احسن جوده ديال الزيت، حيت كتكون عامرة بمضادات الاكسدة وحتى المذاق تيكون ممتاز، ولكن ما كتعطيش الزيت كثير، داكشي علاش كتطلع غالية. واما هاد الحبة الكحله كتعطي كمية كبيرة د الزيت وكتطلع رخيصة، ولكن الجودة ديالها راه قليله وحتى المذاق ما تيكونش حاضر. وعاد هادشي بلا ما نهضروا على الحبة الخامجه وحوايج اخرى. واش فهمتي ولا نزيد نشرح لك؟ لا هادشي انا راك عارف وانا غير تنجربك. وقول لي بعدا الثمن شحال؟ ايوا كاين عندي جميع انواع الزيت، كاين عندي اللي كيبدا من 100 درهم وكاين حتى ديال 130 درهم ديال الطحنه الاولى. ايوا وانت والخطر ديالك. بلاتي نحسب داك 100 درهم ضربها في 5 في جباطه 1000 درهم. بزاف اخويا، غليتي عليا، مالينا واش غنشري حولي؟ لا راني ما غليت عليك والو، هذا الثمن السوق وراني رابح معاك شي بركة، راه زيت قليله هذا العام وعليها غالية. لا لا ما مسلكانيش، الا بغيت تبيع ليا ب 50 درهم نشري من عندك 10 لتر، واش بالك؟ لا شريف هادشي ما يمكنش، هادشي ماشي حتى الثمن الزيتون قبل ما يتطحن، الله يهديك. ايوا صافي، حتى دابا ما درنا في الطاجين ما يتحرك، يلا تهلا. ايوا نمشي ونشوف واش كيف الرحبه، راه عطا الله الخير، بيغمق عليا بديك الفهمه، زعما كيفهم الزيت كتر مني. ها اللي قلنا واحد triporteur عامر بالخير. السلام اخويا. خود اخويا الزيت، خود، الثمن ممتاز والجودة ممتازة. شحال الثمن؟ 65 درهم، احنا كنتعاونوا مع الضعافة. وبزاف، خلي لي ب 50 درهم ناخذ من عندك 10 لتر. يلا لك تا ماشي مشكل، 50 درهم. يلا دوز خلص في la caisse عند الشيفور واجي نعطيك البواده. بالصحة والراحة. تبارك الله عليك الشعيبي، ما خليتي حتى شي حد ينصب عليك في الثمن الزيت وصيدتي الهوته. كبوره ووجدي معاك شي براد يكون مشبشب وشي خبزات ديال الزرع، يلا وسربي راسك وخلي الباب محلول، راني جاي دابا. هي واش غنقول؟ والله يستر. كبوره جيبي التباسل يلا بالزربه. الله على ريحه كي دايرة. وهادي زويته 5 5. كبوره جيبي الطباسل. ايوا مدي ليا داك الخبز، اراي داك الخبز لهنا. ايوا هذا هو احسن فطور في العالم، يكذب عليك القدام، كيسرح السواقم ويبوستي الماطر. الله الله على مذاق، احسن زيت كندوقها في حياتي هي هادي. دقتي؟ انت راه قربتي تسالي البيدو. وانتي مالك ما كليتيش معايا؟ ايوا راه ما عجبنيش، جاني فشي شكل هاد الزيت. اودي انتي اش كتفهمي في الذوق؟ كون كان عندك الذوق كاع ما تديني. ايوا في هادي بعدا متفقه معاك، عندك الحق. شوف شوف شنو هو داكشي اللي بدا يتجمع في التحت ديال البيدو؟ ايه بدا يصفى عادي، داك راه المرجان ولا ما عرفتش تيقولوا لي. لا قالك بدا يصفى، على الزيت كيصفى في ساعة، راه خصو سيمانه وجوج عاد يصفى. لا حيت هاد الزيت راه qualité، شي حاجة هربانه داكشي علاش. ايوا عرفتي شنو، انا راه شكيت في هاد الزيت. اجي ندخلو اليوتيوب ونشوفوا الطرق اللي كيعرفوا بها الناس الزيت واش حقيقية ولا مغشوشه. يلا شوف. بلاتي هو العرندس عزيز عليه الزيت، شوف كي غادي يحماق على الزيت ديالي. يا بصح سابق لي جربت بيه العسل واش d'origine، وحنا غنشوفو. بش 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 بش. سير الله يمسخك. علي علي بطل فليك، هيا يا كرانداي. هادي قلت لي، ويلا نشوفو في اليوتيوب واش زيت حقيقية ولا مغشوشه. كبوره غا حبسي، ما نحتاجوش نجربو. عيطي l'ambulance راه كرشي كضرني. اويلي كرشي كضرني. وي وبابتي كرشي.